وصلي وسلم على نبينا الأمين محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذا الفيديو الجديد. إذا هذا الفيديو الجديد هو آخر فيديو بالنسبة للكور ديال لا سينيماتيك غرافيك اللي غادي نشوفوا فيه واحد لا ميثودولوجي دو لا ريزوليسيون غرافيك. داكور، on va voir une méthodologie de la résolution graphique. واحد لو بروبليم بيان سور في لا سينيماتيك غرافيك. شنو هو الهدف ديالو؟ الهدف ديالو هو انك تشيرشي واحد لا فيتيس. Je vais بعدا écrire grand 3, c'est la méthodologie de la résolution graphique. De la résolution graphique. Méthodologie de la résolution graphique. Donc, on cherche quoi? On cherche à déterminer le vecteur vitesse. C'est-à-dire le vecteur vitesse, le point P du solide J par rapport à R. Ou par rapport de I par rapport à I. هذه ما كنعرفوا la norme, la direction, etc. D'accord, ما كنعرفوا عليها حتى شي حاجه، ولكن à partir des données نقدروا نحدوا هاد لا فيتيس هذه باش بلا سينماتيك غرافيك. اذا شنو غادي نديروا دابا اول حاجه شنو خصنا كي كيعطيونا ان بروبليم كيفاش نفكر اولا خاصني نديتيرميني لا ديريكسيون. Premièrement, je détermine la direction de cette vitesse. D'accord? Premièrement, je détermine la direction. نهتم بلا ديريكسيون. شكون اللي كيعطيني لا ديريكسيون؟ بيان سور نفترض انكم شفتوا لي فيديوهات السابقين. شكون؟ Premièrement, très bien, le centre instantané de rotation. Le CIR. Le CIR هو le centre instantané de rotation. Le centre instantané de rotation. Le centre instantané de rotation هو اللي يعطيني le CIR. D'accord? إذا شنو خصني ندير؟ خاصني نديتيرميني هذا لو سونتر انستونتاني دو روتاسيون. كيفاش نديتيرميني هذا لو سونتر انستونتاني دو روتاسيون؟ لو سونتر انستونتاني دو روتاسيون الا كنت نعرف واحد لا فيتيس وكنت نعرف النورم، بيان سور كنت نعرف لا ديريكسيون ديال اون اوتر فيتيس ولا غير دو ديريكسيون، نقدر نحدد ان سونتر انستونتاني دو روتاسيون. اذا باش نحدو ان سونتر انستونتاني دو روتاسيون شنو كنديتيرمينيو؟ كنشوف بعدا لو كا واش عندي اون فيتيس ولا دو فيتيس ولا اكسيتيرا. شنو كنديرو؟ باغ اكزومبل ناخذ واحد لو سوليد، عندي لو بوين ا عندي لا ديريكسيون ديال لا فيتيس ديالو، وفي لو بوين بي عندي لا ديريكسيون ديال لا فيتيس ديالو. شنو كنطراسي لي بيربونديكولير. كنطراسي البيربونديكولير الاولى وكنطراسي البيربونديكولير الجوجه. شنو هاد لو بوين هذا؟ هو le CIR, noté IGI. D'accord? Une fois je détermine le IGI, comment je vais essayer de déterminer la direction de le point M. شنو؟ Je trace la droite IM. شنو ندير le perpendiculaire عليها. شنو كتعطيني هذه هي لا ديريكسيون ديال لا فيتيس دو بوين ام ولا دو بوين بي اللي راني كالكوليها. هاني لقيت لا ديريكسيون دو بوين بي باش بلو سونتر انستونتاني دو روتاسيون. تفاهمنا؟ هذه اول حاجه. ثاني حاجه شنو خصني نحدد النورم. دوزيامون نحدد النورم. بيان سور لا ديريكسيون تقدر ديتيرمينيها باغ هذاك الا كان عندك 3 solide 3 pièces mécaniques au mouvement plan. هو هذا اللي شفناه في لو كور لي تيرم دو 3 بلان غليسون. داكور، نمشيو دابا لا نورم. باش نحدو لا نورم كما شفنا قبل عندي جوج ديال الحوايج. عندي premièrement l'équiprojectivité
الا ما سلكتنيش لي كوب بروجيكتيفيتي شنو كنمشي ندير هذاك اللي هضرنا عليه اللي قلنا لو شون دو فيتيس ou bien le triangle des vitesses. Triangle des vitesses. D'accord? إذا كيفاش؟ بيان سور راهم كاينين دي فيديو كنشرحوا ولكن هنا غادي نحاول انني نغيزومي اللي قلتو قبل. ليكوي بروجيكتيفيتي هو انه الا كنت نعرف واحد لا فيتاس بيان سور راني كنهضر دابا هنايا واحد لا فيتاس كنعرف لا ديريكسيون ديالها بيان سور ماشي كنعرف دو فيتاس هاد لا فيتاس هادي لا فيتاس دو ا كنعرف غير وحده و بي راني عرفت لا ديريكسيون ديالها بي باغ اكزومبل هكذا لا ديريكسيون ناخذو كيما هكذا دونك هادي هي لا ديريكسيون ديال بي هادي هي لا ديريكسيون ديال لو بوين بي وشنو كنمشي ندير premièrement je trace la droite نحدد لا بروبوزيسيون ديال لي كوي بروجيكتيفيتي شنو كتقول لي كوي بروجيكتيفيتي كتقول لي بلي ان لا فيتاس دو ا بيان سور لو ا اي لو بي appartient au solide كتقول لي لا فيتاس دو ا de j par rapport à i scalaire le a p égale quoi la vitesse de p de j par rapport à i scalaire quoi scalaire le ap كنجيو اسيدي كنطراسيو premièrement كنطراسيو la droite AP ها هي je trace la droite AP deuxièmement je projette le vecteur اللي كنعرفو يعني je projette l'extrémité على اللي كنعرف هنايا la projection orthogonale troisièmement كناخد هاد المسافه هادي هاد لا ديستانس هادي كناخدها وكندير في la droite AP donc هنايا de A vers le bas حتى de P vers le bas ناخدها هنا ثم كندير لا بروجيكسيون على لا ديريكسيون ديال لا droite ديالي ثم كندير لا بروجيكسيون على لا ديريكسيون de la droite donc tout simplement j'ai déterminé quoi j'ai déterminé la vitesse du point P en norme et en direction la vitesse de point P de J par rapport à I de J par rapport à I نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو بطبيعه الحال اللي النصيحه اللي نعطيها لكم هو ان ليشيل ديالكم خذوه مزيان ما تاخذوش ليشيل صغير باغ اكزومبل شوفوا على حساب الشكل ديالكم ما تخرجوش على الورقه وما تصغروش بزاف لان الا صغرتوا ليشيل ديال الفيتاس غادي يكون عندكم بوكو ديرور دونك حاولوا تاخذوا ليشيل باغ اكزومبل 1 سنتيمتر على حساب كوريسبون 3 متر باغ سكوند دونك كي كتلقاو هاد لا فيتاس هادي كتعبروها وكايتو باغ اكزومبل 3 سنتيمتر كديروا 3 سنتيمتر c'est-à-dire 3 fois 3 c'est 9 mètres par seconde et vous écrivez comme ça la norme de V de P de J par rapport à I égale par exemple لقينا 9 mètres par seconde هادي graphiquement j'ai déterminé la vitesse du point P bien sûr ما ننساش شي حاجه بالنسبه هذا هو ما يتعلق بهذا الاخر لا فيتيس دو ديريكسيون فوالا دونك الحمد لله نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ما تنساونيش بصالح دعاء بطبيعه الحال والاعجاب بالفيديو الله يوفقكم كل شيء السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته